سمحوا لي بنات على الفيلتر هذا، الندبة هذا، parce que الضوء حدايا، c'est pour ça. Je range mes courses, bien sûr. والله البنات اليوم حكمتني، قلت je prends un verre à dîner, ça va rien faire à votre santé, mais ما يحبوش يدزوا معاه، مش متزوزين بيا. كعبة بيرة مش حتقتلها. والله صافي تجيبيها عندي بزاف باش ناكل. Votre santé, mes amours. أنا في بولينج. ما كانش الغاشي parce que راني ال matin، في الليل كيكون بزاف الغاشي، fin d'après-midi والله ال week-end يكون غاشي بزاف. صحتك تيشي غالوي غيم، يعطيك الصحة حبيبتي. À votre santé, mes amours. هبلوني هبلوني، دخلت زيح يخرجوني زي يخرجوا مني وحده مانيش انا. خلوني نعيش كما نحب انا ونعرف. هبلتوني وحرام وحرام. جيت نشوفها كل قاعدة، كل قاعدة تزني، كل قاعدة تدير في المحرمات. غير à ta santé. مساء الخير طاطا عبد الرحيم، سلام. شوف نتا عصام، c'est pas parce que تشوف وحده هكا قاعدة تشرب فيها un verre كي تحسب فيها خامجه. ورينا درت انا نعدك الكاس تاعي، oui نعدك où je suis, oui انا où je suis, tu vois، قاعدة في un endroit محترم ومع ناس محترمين، فهمت؟ اتقي الله، حتى انت تتقي الله فيا انايا دابا. كبلتوني. يوسف يا شوف، قاعدة نشوف في البيرة تاعي tranquille، خليوني نعمل راسي. ماني سرقت واحد، ما رحت زنيت، je m'en fous انا، ما رحت عملت له مال لواحد، ما رحت سرقته، ما رحت كليت المال تاع اليتامى، ني رحت ديت الراجل تاع المراة، ni rien. Ça te regarde pas, c'est entre Dieu et moi هذه. Non, il est à Chirol ma chérie. بولينغ تاعي شيرول. Oui, fille, oui. J'habite à Grenoble, oui. Je suis Chirol. Ah, je vais apprendre ta religion. تحب نهضرو sur الشي هدايا؟ دوك نهضرو، y a pas de souci. علاه درك انايا عايشه في بلاد الكفار، soi-disant تحسبوهم نتوما كفار entre guillemets. OK, on va parler. الكفار هادوما كي ما نخدمش يعطيوني une paye، كي. كي نمرض تبارك الله يهزوني فوق راسهم يداويوني، ما نروحش انايا حتى نولي نطلب في الناس باش يبعثوني l'étranger، فهمت؟ انا نحس في روحي bien في البلاد هذه، فهمت؟ donc ال religion تاعكم اللي ما درت لكم حتى شيء، ما درتو بها والو، vous pratiquez rien du tout. ها المراه الاخرى كي تكون هجاله ما تحنوش عليها، خاصكم تضربوا لها الترمه، تهزوا لها الزب من ورا من قدام باش تحنوا عليها ب 200,000. donc فمك، روح عليا، عاود عليا. الدروس تاعك روح اعطيها ل une gamine، une merdeuse، parce que الدروس تاعك ça marche pas avec moi، parce que نعرفكم de A à Z. يا العرب، يا العرب، يا الكلاب، نعرفكم jusqu'à Z، de A à Z. حشا اللي ميستاهلش، انا مش قاعدة نجمل ولا حاجه، mais النوع هذوما كيما النوع هذوما، اتقي الله وقومي الصلاة وقومي زبي وقومي وليداته، راح تنيك على الزبي، خلوني tranquille، laissez-moi vivre ma vie. نهار يحكمني عزرين يخينيكني واحد، انتم واش دخلكم فيا؟ On t'a pas insulté, bah, tu me dis rien du tout. Ça te regarde pas, ma vie, je le vis comme je veux. زبي تسني تسني، c'est la meilleure هادية. نهار كي كنت في السبيطار ما لقيتكش، روح خلص لي 2 mois de loyer كي عدتي مسلم وما نعرفش هو وداخل في الدين الاسلام افواجا. روح خلص لي، عندي 2 mois de loyer، اني نتمرمد معاه م retard من عام الاول حتى لهنا وما لقيتش. روح خلص انت 800 اورو تاع اي تمنيك بيا انت، اتقي الله. 13 23، ميرسي عمرك. تمنيك بيا انت، جيتي اتقي الله فيا، نيك امك. كنت تلقاني انت الاول، دزهولي من اللورا ومن القدام. يسيك بلا، والله يسيك بلا نفاق معايا انا، parce que شوفوا انا درت ليلة ومليله حتى من جبان يهود نكت فيها ليلة وتبعرنت فيها من القدام او من اللورا، donc ما تجيش انت تنعتي الصاع. هيا دز الريحة في رجليك، هيا قود عليا. واحد جاي حنشرب كعبه، je parle pas sur malade. Comment tu vas؟ À ta santé. Ça va bien؟ Moi aussi ça va. جيت بولينغ هنايا، قلت je prendrai une bière هكا un demi vite fait. كنت في Action، je fais mes courses. La belle، merci beaucoup، ربي يحفظك، ربي. شوفوا شوفوا، افهموا واحد حاجه، انني عندي 33 عام وهنا في فرنسا، انا فهمتوا انا كبرت هنايا مع الكر، فهمتوا؟ ما عنديش العقلية تاعكم، يعني كي نحب ندير حاجة نديرها قدام ربي وعبادو، je me cache pas comme vous، ما نقدرش نكون كيما نتوما. مانيش قاعدة نجمل ولا حاجه، نضع المقفولين هادو مانيش حابين يفهموني. Bien. كريم، oui البوليك تعيشي غول، oui ça va ma chérie روزا؟ ça va الحمد لله. سلام ليندا، comment tu vas؟ Je connais les Français. يا خويا كل واحد دبر راسو، كل واحد يدي الدين اللي يحبه. Tu connais des Français qui sont convertis à l'islam، وانا كون نحب دوك نولي مسيحية ثانية. او خليو الناس يعيشوا كيما يحبوا، يعرفوا واش دخلك فيا، واش دخلك في الدين تاعي؟ انا اللي حابة نكون. صحتك، merci beaucoup. Je suis pas musulmane، c'est bon، je suis algérienne، pas musulmane. فهمتيها درك؟ الحمد لله كيف فهمتيها. شو عم بالكم نتوما؟ حنا الجزائرية وكل مسلمين ou quoi، فينا اليهود وفينا المسيحيين catholiques وفينا المسلمين، c'est pour ça مسمينها الدولة الديمقراطية. Tu peux دير واش تحب انت في حياتك. روزا، oui c'est vrai، bah oui، c'est la vérité. علاه مسمين الديمقراطية؟ même واحد يكون ما عندوش الديانة تاعو athée ما يقدر يعيش في الجزائر، واحد ما يحب يحوس عليه. المهم حب البلاد تاعك et puis c'est tout. Donc toujours aussi agréable à regarder. Merci beaucoup, Fatih. توفيق والدخلة الشابة, comment tu vas mon frère؟ صح فكنا نبقاو بالعقلية هذيا ما نبنيوش وطن، ما نبني والو. انت فددني، ها هبلني في حياتي وانا نهبلك في حياتك. واحد ما يعيش فينا bien. علاه ما نعيشوش bien؟ علاه ما نخليوش كل واحد يدير واش يحب في حياته وتكون عندنا حرية التعبير وتكون حرية تاعنا اللبسه؟ احنا par exemple حنايا عندنا مشكل تاع اللبسه. انا ça fait 10 ans j'ai pas été au bled، على ما par rapport اللبسه راني متعجبه. انا بكري بكري انا كنت نلبس شورت في البلاد، كنت نلبس الميني. كي جيت به à partir des années 90 جا واحد خلق اخر malade. مش قاعدة نشوف فيك واش تكتب. Chacun est libre ses actes. Elle est libre. Merci beaucoup malade. Les années 90 جاو واحد الخلق اخرين خاطي تاعنا حنايا، parce que حنا la base تاعنا حنا امازيغيين. انا مني انا امازيغيه، انا شاويه انايا، فهمتوا؟ يعني حنا ماناش عرب، ماناش تاع السعودية وما نعرفش هو هذيك. جا واحد القوم هكا قال لكم خاصكم تلبسوا الفولارات وخاصكم تلبسوا الحجاب وخاصكم تلبسوا البوكه هذيك وخاصكم ما نعرفش هو. حنا خطينا الشيء هذاك خلاص. انا ما نقدرش، انا سمتوف انا الشيء هذاك. ولا حب يلبس دبر راسو، يلبس على روحو. Je suis d'accord avec tout Youssef. Je suis pas perdue, arrête de dire n'importe quoi. C'est toi, arrête de dire n'importe quoi. Tu vas m'appliquer الإسلام تاعك بالسيف. ها؟ أنا الإسلام تاعي نعرفه. ها الإسلام تاعي نعرفه. شهادتين، الصلاة، الصوم، الزكاة، الحج من استطاع إليه سبيل. فهمت؟ هادشي اللي نعرفه. أنا الفولارة تاعك وما نعرفش تاعك أنا je connais pas. فهمت؟ حنا عم بالنا l'alcool حرام et tout ça, mais je bois un verre. انت تخلص، انت اللي جيتي خلصتي لي 3 اورو هنايا ou quoi تنيكني على جال verre ou quoi. الناس قاعدين يسمعوا فيا. Je te parle d'Algérie, tu m'as dit je suis pas arabe. Oui, je suis pas musulmane, oui. تسني شوية عطي، ما عنديش دين انا. تسني تسني حب تدخلني في الدين تاع الاسلام بالسيف ou quoi؟ مش باغية. دليلة سلام mon cœur, comment tu vas؟ مسلمين تاع زبي كرف حاشا اللي ما يستاهلوش. تقول لي مسلم تروح تنيك وحده تعطي لها 200 باش تنيكها، عطاي تزني معاها باش تشوف وحده هجاله تروح تصدق عليها. انا خاصك تلحسولها، خاصك دكولها من اللور ومن قدام باش تعطيها 200 الف عطاي. هاد كي الزكاة اللي ديرها انتيا، خاصك تزكي زبك. زبلت منيك معايا انايا، ها نقول لكم. واش قاعدة نعطي انا في فرنسا هنا؟ واش قاعدة نندب هنايا؟ واش قاعدة ن galérer هنايا؟ كون جات بلادي بلاد مسلمين وبلاد حقوق vraiment، انايا يعطيوني الحقوق تاع المراة vraiment كيما قال ربي، vraiment يعطوني une paye, je suis malade وكلش، يعطوني دار وكلش كيما هنا في فرنسا وكلش. واش نعطي هنا في فرنسا؟ انا علاه ما نروحش لفرنسا؟ انا علاه ما نروحش البلاد تاعي ونعيش في البلاد تاعي؟ واش قاعدة نعطي انا هنايا؟ ها Vous pratiquez pas votre religion, votre دين, vous pratiquez rien du tout. Vous faites la prière وتصوموا والسلام عليكم. الشيء الاخر كل ما ديروش ويزيونا بلا تمنيك وقاعدين تزنيو وقاعدين تبنيطوا وديروا العادة السرية وتكذبوا وتاكلوا في لحم الناس. فوزا merci beaucoup. وتسرقوا ودرتوهم كلهم، ما خليتوش حتى حاجة ما درتوهاش. ونكتو الكتوط، نكتو الكتوطه ونكتو الكلاب ونكتو les serpents. وشفت واحد الراجل قاعد ينيك في الدلاعه بالعاليه. وواحد هذيك المراة ناك جداه parce que عندها زهايمر، قال لها اني راجلك انا. هي مسكينه عندها زهايمر وراجلها مات، قاعدين يكفيها حتى نحكموها la police داو الحبس. الزب يا شو الاسلام تقول لي به تحكم انت ما يزينا تمنيك. ها شو تاع l'Arabie Saoudite هذوكا، نقول لكم صح، هذوك هذاك ناكو صلة الرحم كل ناكوها. شتو الشيوخ هذوك كل ينيكو في ولاد ولادهم، ولادهم بناتهم، ينيكو فيهم 4 سنين 5 سنين، كل يبعبصوا فيهم. الزبي صلة الرحم كل ناكوها. oui ما ديروش كيما هكا، خاصكم تروحوا هكا وخاصكم تروحوا هكا، انتم روحوا حاربوا، انتم روحوا زبي. ولادهم ماهمش لابسين حجاب، هذوك تاع الشيوخ تاع الدين هذوك ماهمش لابسين حجاب خلاص. ها merci beaucoup دليله، merci ma chérie. ماهمش لابسين حجاب، يقول لك ولادنا خاصكم تروحوا تحاربوا في دين الله ما نعرفش هو، وتاعهم الكل قاعدين يقراو في الامريكان لاباس عليهم et tout ça، عايشين في l'Europe et tout ça، قاعدين تمنيكو بينا وكا. يجي انا عطاي انا تاع بولحيه تاع زبي كيما هكا يروح ينيك في الولاد الصغار زبي. ديك المرة واحد شفتوه هذاك لي واحد مسكين ما عندوش، كان في واحد la ville هكا، المهم وما لقاش وين يروح، راح للجامع باش يرقد في الجامع، ما عندوش صوارد باش يروح l'hôtel. قال له الجامع، قال له هذاك الامام، قال له اروح نيكك. شفتوها شفتوها mon avis، شفتوها بلا ما تمنيكم. امام يقول واحد اروح نيكك والله ما تبانش انا في الجامع. Bien sûr انا مش قاعدة نجمل، ما نقولش الناس كل، mais vous pratiquez pas، on peut pas pratiquer الدين vraiment à la lettre، ما نقدروش، surtout انا في بلاد الناس ما نقدرش. خويا انا ما عنديش عقليتك، فهمت؟ ما عنديش عقلية تاعك وما تقدرش تغصب عليا حاجة. الدين خص يجيب شوية حوايج ملاح، الدين هذاك باش ندخل فيه انا خص نشوف فيه حوايج ملاح، mais كي نشوف فيه انا حوايج بالسيف بالسيف وخطي روحك وديري هكا وما ديريش هكا و c'est interdit وما نعرفش يصرالك وتتناكي وينيكوك من اللورا وينيكوك من القدام. خويا نخاف تميتك، انا ما نقدرش ندخل انا في الدين كيما كاكا اللي يخوفني. انا ندخل في الدين اللي par amour هكا ça les dérange مساكن. اه oui ال connexion مش مليحة. ميرسي ملاك، merci mon cœur. وفهمنا كلوشارة ديزات، فهمنا، قلنا لك ما c'est pas la peine تعاود ال message تاعك. هاني حيتك ستيلو دركا خلاص.